اسهل بطبوط تقدروا توجدوه كيجي رائع البنات بواحد الحشوه اللي هي بارده وكيوجد دفعه واحده بلا كثره الوقوف في الكوزينه. اول حاجه غنبداو بها هي العجينه ديالنا اللي غنحتاج فيها 4 الكيسان ديال الفورس مع 2 كيسان ديال الفينو، معلقه كبيره ديال السنيده ومعلقه كبيره ديال الخميره ديال الخبز ومعلقه صغيره ديال الملحه. غادي نعجن العجينه بالماء دافي، ما نخليهاش قاصحه وما نخليهاش يعني مرخوفه، عجينه عاديه ندلكها شويه ونغطيها نخليها تتخمر. في هاد الوقيته غناخذ الخضره اللي بغيتو، انا هنا درت غير بطاطا وخيزو، درت عليهم كميه ديال الماء اللي غادي يتسلقوا فيها، ودرت عليهم شويه الملح البزار القزبر كارم مطحون وواحد 2 دروز ديال الثومه. كنحطهم فوق البوط على نار اللي تكون مجهده، وماشي كنطلقهم وكنصفيهم، لا كنخليهم فوق البوطه مع واحد الكميه ديال الماء اللي غير كيبان انهم مغطين صافي، وتنخليهم تيطيبوا في هذاك الماء وتيوكحوا. يعني كنولي نشم ديك الريحه ديال الحراق انهم غاديين يتحرقوا، كيوكحوا تماما من الماء صافي. وكنحيدها كنخويها في شي بواطه وكنخليها حتى كتبرد تماما. ندوز باش نصاوب لاصوص البارده ديالي. غندير في الاول 2 فرماجات مع قبيصه ديال الملح، دريس ديال الثومه، شويه البزار، شويه ديال القزبر كارم مطحون، وغادي ندير ربع كاس ديال الحليب مع ربع كاس ديال الزيت الرومي. غنضيف في الاول الحليب وغنطرب واحد شويه مع اضافه ديال الزعتر اللي تيبغي الزعتر صافي، وغنميكسي مزيان. من بعد غنضيف داك ربع كاس ديال الزيت وغنعاود نميكسي تقريبا واحد 2 دقائق 3 دقائق، وفي الاخير كاع غادي نضيف فرماجه صافي ونعاود نميكسي ونغطيه بواحد السلوفان ونديرو في الثلاجه حتى الوقيته اللي تنبغي نخدم به. من بعد ما تتخمر ليا العجينه فانا تنحيد منها داك الهواء وتندير السيعانه بالفينو وتنسرحها على طولها على شكل مربع الغلظ اللي بغيتو. وكنجيب القطاعه ديال البيتزا وكنقطعها مربعات، كنكون حاطه واحد المنديل حدايا، كنهز دوك المربعات نديرهم في داك المنديل وكنغطي بطبيعه الحال نقاد بايد ديالي عواجد ليا شي وحده صافي، وتنغطيهم بداك المنديل وتنخليهم حتى تيخمروا. غادي ناخذ البواطه ديالي اللي غادي ندير فيها الزيتون مقطع، غادي ندير الخس اللي هو مقطع، تقدروا ديروا حتى السوريز مقسومه على 2. غادي نضيف بواطه ديال الطون بلا زيت غير الطون. من بعد غنضيف ديك الخضره اللي خليتها بردات، وغندير داك الصوص اللي درت ديال الفرماج والحليب غادي نضيف منه واحد الكميه مزيانه صافي، وتنخلط كلشي. هي هذه العماره باش غادي نعمر. ومن بعد ملي كيخمروا ليا دوك الطيبيطات ديالي فانا كندير المقله ديالي ثقيله حتى تسخن، وتنهز بالكميه يعني 5 6 على قد المقله، وتنبقى نحط ونقلب فيهم ما تنزقاش من التقلاب حتى تيتحمروا وتيتنفخوا صافي. وتنحيد نحطهم حدايا في واحد الشبيكه حتى تنسالي، وتناخذ المقص تنفك من الوسط وتنعمر. راهم كيجيو واعرين البنات وسهل منهم ما كاينش، خطيرين. تقدروا ديروا اي عماره بغيتو، مي هاد العمارات تجي واعره بهذاك الصوص ديال الفرماج الصراحه كتجي زوينه البنات. وبالصحه والراحه كنتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم. درت الحلوى ولكن للاسف ما كانش عندي الوقت انني نصورها معكم، ولكن نعوضها مره اخرى ان شاء الله. ولا كان غدا العيد بغيت نقول لكم عيد مبارك سعيد واش ما كتمناو ان شاء الله يا ربي. الله يدخلوا علينا بالصحه والسلامه، ورمضان داز طير ما حسيناش به، وبالصحه والراحه البنات.